في هذه الأيام وبينما تحتفل الملايين بعيد ميلاد ربنا يسوع المسيح بغض النظر إذا كان الغربي أو الشرقي ولد المسيح في ملء الزمان لكن أحبائي وإنت عم بتزين وإنت عم بتقدم الهدايا هل شكرت الله كما قال رسول بولوس شكرا لله على عطيته التي لا يعبر عنها المسيح هو أعظم هدية أعظم عطية هو عطية الله لكل واحد لنا ولسيما في هذه الأيام في أيام الميلاد خلينا نسترجع الزكريات أنا ليش بحتفل بعيد الميلاد وماذا يعني لي الميلاد وهل فعلا يحق لي أن أحتفل بميلاد الرب يسوع المسيح وبالحقيقة أحبائي هذه الأعياد ما عليش سامحوني كلها من صنع البشر لا الكتاب بقول عيد ولا كده لكن احنا منعيدها عشان نتذكرها لكن أعظم عيد أنه عيد الميلاد هو يسوع المخلص ولد لكي يموت يعني ولد تحت النموس ليفتد الذين تحت النموس فإذا ولادة يسوع المسيح هو من نسل المرأة ليفتدي وهذا الفداء تم بموت الرب على الصليب حبائي عندما نحتفل بعيد الميلاد تذكر ألام يوسف والمعاناة تذكر ألام القديسة مريم تذكر النبوة التي قيلت عنها سيجوز في نفسك السيف تخيل وهم عم بهينوا يسوع المسيح وبقولوا عنه هذا مش ابن مريم وبينعتوا بأسماء يعني صعبة جدا تخيل مريم وهي تسمع هذه الكلمات وتقول في داخلها لو تعرفوا مين هذا الطفل اللي بتحتفله فيه أو مين هذا الطفل اللي العالم بيحتفل فيه أحبائي إن هذا الطفل يسوع المخلص إنه الإله القدير الأزلي إنه عما نقيل الله معنا إنه الرب إنه نور العالم إنه الفادي وأنا بدعوك اليوم أثق إنه بقوتك بأعمالك بصلاحك مستحيل تصل للخلاص لكن اقبل نعمة الرب المسيح غسلنا بدمه من ألفين سنة ودفعت ثمن دمه من أجلك ومن أجله حتى تنال الفداء كل ما عليك إنك تصدق وتقبل تعرف تيجي للرب مثل ما أنت تقول يا رب أنا فعلا أدرك إنه أنا عم بعيد ومش عارف شو عم بعيد وأنا عم بحتفله مش مدرك شو هي قصة الميلاد وأنا بشكرك لأنك أنت الإله القدير أنت المخلص الوحيد صليها من قلبك قل له يا رب يسوع خلصني صليها وإنت في مكانك ممكن تصلي هاي الصلاة قل له بشكرك لأنك حبيتني صليها بشكرك لأنك فديتني صليها ما تستحي صليها اليوم قل له يا رب أنا مش عارف زراعة للسماء أولا لا لكن اليوم أنا بضع ثقة وإيمانك عشان تكتب اسمي في سفر الحياة أسألك سؤال هل تريد أن اسمك يتكتب اليوم في سفر الحياة مكتوب الذي يؤمن به لا يخزى الذي يؤمن بالابن لا يدان بل يرى الحياة الأبدية أحبائي هل بدك الحياة الأبدية بدك الخلاص الكامل بدك اسمك يكتب في سفر حياة أدعو المسيح رب على حياتك قل له سامحني أنا الخاطئ أنا أؤمن بيك أيها رب يسوع تعال أسكن قلبي وحياتي أعطيني أعيش لك في اسمك أيها رب يسوع بحب أسمع منك أعطيني أدعو المسيح لك في سفر الحياة الأقليد